هاد المستشفى عامرة بالصداع من نهار تولدت وهي عامرة بالضجيج. غنخليهم حتى ينعسوا ونهرب ليهم، حيت ضرني راسي بكثرة الصداع. حتى الجوج الليل فاش ينعسوا غنهرب. ديك الساعة انا واحد صاحبي. دابا هادي 2 ديال الليل غنمشي ندق على صاحبي باش نهربوا بجوجنا. ها انا وصاحبي هربنا من فراشنا. دابا حنا غنقلبوا على شي بلاصة ما يكونش فيها الصداع. هذه هي البلاصة اللي ما فيهاش الصداع. صراحة كنحس براسي مرتاح في هاد الغابة. واش حتى نتوما سمعتوا الاصوات ديال البوعو؟